جديدة عليها دي جديدة دشداشة وغطرة وعدان قصيدة اسمها الغربة. تركت بلادك خطايا وتركت فيها أجمل حكاية بيت لما كنا صغار وحواديت الكبار وحكاية شارع وولاد الجيران وحكاية بلد وولد البلد وولد فلان وولد علان وحكاية وطن وعلم بيرفرف بقلبي وبيهتف وداعا يا وطني. وقصة حبيبة كانت حبيبة بأمر الغربة صارت غريبة وشافت قريب جعلته حبيب. أصل الحبيب ساكن بعيد والبعيد عن العين بعيد عن القلب. ويا قلبي مين يداويه ويا قلبي مين يداويه ونار الغربة بتكويك. من عمري بمر والحلو في الغربة مر. أنا اللي شارب المر وأنا اللي كنت عايش حر مربوط في غربة بقيود من نار. تركت الدار وعشت في نار وكل ده لأجل الدمار وكل ده لأجل الدمار. يا نار كوني بردا وسلاما على كل فقير عاش غريب في غربة وحيد حزين والحزن كله يزيد في أول يوم العيد. وكل الأحبة بعيد والجرح في قلبي يزيد وغني والغنى يخرج كأنه عديد زي افتكار الميتين في العيد. تدمع عيني وارحل بعيد وامشي وحداني والسكينة سرقاني. على وين واخداني على عم اللي في الغربة رماني ولا خال اللي في الغربة تحداني ولا ابن بلد اللي ما استناني ولا امي اللي بكت علشاني. كل الأحبة اختفوا من قدامي وما بقالي غير شعري وأحزاني. ما تسمع مني يا عم بغربة ما تورث غير الهم والجرح فيها ما يتلم الهوى اللي فيها بالإيجار والسكنة اللي فيها بالإيجار والكفيل اللي فيها بالإيجار حتى الأمضة بالإيجار. وطالت الغربة طالت والشعور السوداء شابت والأكلة الحلوة باتت وأجمل سنين العمر فاتت. نادت علي وقالت المال جمعت بعدد الرمال بس حيفيد بإيه المال والظهر مال حتى العيال وبخت فيهم مال. أبو خطاب شغالة مع عبده ناس والله كله بيسمع لك والله كلامك زي العسل والله. ثاني أنا أصلي خطاب أصله وأساس واسأله في بلدي أقدم الناس. بيت بلوم يا كله أناناس خوالي وتاج على الراس. لما سألني شاعر شايل هموم قال لي خطاب ولا بلوم؟ قلت له أسلم خطاب اختار بلوم محامي وعمدة وشيخ بلد ومقام أبو دراس زينة البلد. عبد أبو خطاب تحية غالية يا باشا عبد الخطاب وكل الدنيا جميلة بيت عبد الواجد.